السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جلبت لكم اليوم عن مؤثرات تستخدمها في الفيديوهات الخاص بك. إذن هذه هي، سوف نرى بالتحميل أسفل الفيديو. إذن بعد التحميل نفك الضغط عليه. إذن هذا هو، نضغط عليه مرتين ثم نضغط هنا وتضغط بزر الفأرة الأيمن وتختار اشترك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. وإلى اللقاء في درس جديد.